اذا السلام عليكم اخوان. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نخدموا واحد البروبليم اللي بحالو تقريبا كيتحطوا في لي زيكزام، يعني كيحطك واحد البروبليم طويل بحال هكا. غادي نشوفوا لوسيلاتور هارمونيك. دونك كما كتشوفوا هنايا هاد البروبليم ديال الفاكولتي ديال العريش يونيفرسيتي عبد الملك السعدي. دونك كما شفتوا في لي زيكزام اللي قدام اللي خدمنا عليهم كنا خدمنا ما بين فاس والرباط. دونك كنحاولوا دابا نزيدوا حتى الفاكولتي ديال العريش. اوكي، ولا قدنا شي وقت نقيسو تقريبا. مثلا الا خدمنا هنا السيري غادي نشوف مراكش نخدمو السيري. دونك غادي نورمال السيري الثانيه، السيري الثالثه هي اللي فيها واقيلا ديسيون دو مومون سينيتيك. دونك غادي نحاول نشوف شي بروبليم ديال مراكش، اولا الا كان اكزام غادي يكون احسن. اوكي. دونك كما ديما اللي بغى السيري غادي نحاول نحطها في الدرايف. نورمال كتخلي ميساج في فلاش في لاباج فيسبوك اللي هي بين ساينس، ولا تلقاو في الديسكريبسيون ولا في السيت، وغادي يوصلك لي ليان اوتوماتيكمون. غادي نحاول نزيد حتى هاد السيري هادي في الدرايف. اوكي. دونك نبداو هاد السيري هادي. دونك هادي كيقول لك بان on considère que à l'instant t est égal à 0 l'état d'un oscillateur harmonique est donné par psi 0. دونك ديما كتحاول تكتب لي دوني. دونك l'état à l'instant t est égal à 0 شنو هي؟ كتكتب على هاد الشكل. هنا t est égal à 0 وهنايا في ان. هنا زاد ليا بان لي زيتا في ان دينوت لي زيتا ستاسيونير، يعني في ان كتخدع على هاد القاعده. يعني طبقتي لاميلتونيان ديال لوسيلاتور طبقتي على في ان، شنو غادي تلقى؟ غتلقى لينيرجي او ان فوا في ان. علاش؟ سادي سي اون ايتا ستاسيونير دو لوسيلاتور. ايتا ستاسيونير دو لوسيلاتور. اوكي. دونك هادو هما لي دوني اللي عاطين لي هنايا. اول حاجه كيقول لي quelle est la probabilité P pour qu'une mesure de l'énergie de l'oscillateur effectuée à un instant t supérieur à 0 quelconque donne un résultat supérieur à 2h bar oméga. يعني خصني نحسب la probabilité باش تكون l'énergie supérieure à 2h bar oméga. دونك هذا هو السؤال. نحاولوا دابا نجاوبوا على هذا السؤال هذا. دونك كما قلت لكم اول حاجه في ان و او ان سون دي زيتا بروبر او فيكتور بروبر ديال لاميلتونيان ديال لوسيلاتور. ثاني حاجه خصكم تعرفوا في لوسيلاتور هارمونيك ا اون ديمونسيون. كنعرفوا بان لينيرجي ديالو غادي خصكم حافظها بلا ما ديمونطري عليها، هي اش بار اوميغا ان بلس ان. الخطا اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال الناس كياخذوا ديما هاد لينيرجي كيحطوها في اي بروبليم. هادي راه غير لينيرجي ديال لوسيلاتور هارمونيك. الا قال لك اون كونسيدير اون بارتيكول وما قالكش ولا كونسيدير مثلا كوم ان اوسيلاتور هارمونيك، الا ما سمعتيش التيرم ديال اوسيلاتور هارمونيك ما عندكش الحق تخدم عليه. دونك بارتيكول دون ان بوتونسييل او لا بارتيكول في واحد لا بواط كوبيك، الا قال لك عطيني الانرجي ديالها ما مشى تقول له هي اش بار اوميغا ان بلس ان 2، ما خصكش تحسب الانرجي. اوكي. هذه صالحه غير بالنسبه للوسيلاتور هارمونيك. ديمونطرينا بالنسبه للوسيلاتور هارمونيك كتعرفوا الانرجي بوتونسييل ديالو، كنعرفوا الانرجي سينيتيك ديالو، كتطبق العلاقات، كدير واحد الروينه ديال العلاقات وكتحط تلقى هاد اللعيبه هادي. دونك هادي صالحه غير بالنسبه للوسيلاتور هارمونيك. تسمع اوسيلاتور هارمونيك ا اون ديمونسيون، دونك انا بيان سور ا اون ديمونسيون. دونك غير باش نزيدو الا قال لي ا دو ديمونسيون شنو تولي؟ يولي فيها دو انديس، تولي هنا اش بار اوميغا، هنا تولي ان اكس بلس ان اي و ان دومي بلس ان دومي تولي هي ان، حيت عندك جوج ديال لي زيت. الا كانت اوسيلاتور هارمونيك ا 3 ديمونسيون يعني ان اكس ان اي ان زد، شنو غادي ندير هنا؟ ندير اش بار اوميغا ان اكس بلس ان اي بلس ان زد و ان دومي بلس ان دومي بلس ان دومي هي 3 دومي. دونك هادي ا 3 ديمونسيون. دونك هادو بار ديفو خصك تكون كتعرفهم، يعني عندك بال. هنا واحد الملاحظه اللي في لي زيكزارسيس ما كردولهاش البال هي بانه ما عرفتش شنو كيتسمى، واش كيتسمى هوموجين اوسيلاتور هارمونيك، نسيت لي هاد السميه. المهم هنايا راه درنا واحد الفرضيه، اعتبرنا بان اوميغا اكس كتساوي اوميغا اي كتساوي اوميغا، وهنايا راه افترضت اوميغا اكس كتساوي اوميغا اي كتساوي اوميغا زد كتساوي اوميغا. عليها جمعتهم؟
اما راه ما عنديش الحق نجمعهم الا كانت مثلا هنايا شنو كيف صاردو. دونك باش نزيد لكم هادي بالكم هنايا اوسيلاتور هارمونيك هي شي حاجه كتوسيلي بحال هكا ياك، شي حاجه يعني كلاسيك، شي حاجه بحال هكا. دونك هذا كيتسمى اوسيلاتور هارمونيك اللي هو ا 3 ديمونسيون. دونك هاد الموفمون ديال هاد الاوسيلاتور يمكن لي نديكومبوزيها سو فورم ديال 3 ديال لي موفمون. مثلا يمكن لي نديكومبوزيها سو فورم ديال بحال، دونك هذا راه كيشبه الظل ديالو حتى هو كيوسيلي على اي زد، الظل ديالو هنايا على الاي هنايا حتى هو كيوسيلي على الايكغيك، والاسقاط ديالو هنايا كيوسيلي. دونك هاد الاوسيلاتور ا 3 ديمونسيون يمكن لي نديكومبوزيه بيان سور هنايا كيوسيلي على اكس بواحد اوميغا اكس، كيوسيلي على ايكغيك بواحد اوميغا ايكغيك، كيوسيلي على زد بواحد اوميغا. هنا راه ماشي بالضروري تكون عندهم نفس الاوسيلاسيون. اوكي، في حاله الا كانت نفس الاوسيلاسيون ديال هاد الاوسيلاتور ا 3 ديمونسيون، عاد عندي الحق نقول بان اوميغا اكس تيكال اوميغا ايكغيك تيكال اوميغا زد. سينون ما عنديش الحق نكتب هاد الكتابه الا قال لي عطيني الانرجي ديال الاوسيلاتور هارمونيك مثلا ا 3 ديمونسيون اون جينيرال، شنو تكتب له؟ خصك تكتب له هكا اش بار اوميغا اكس ان اكس، حيت ما عندكش الحق تعمل، بلس اش بار اوميغا ايكغيك ان اكس بلس ان دومي بلس اش بار اوميغا ايكغيك زد ان زد بلس ان دومي. دونك هانتوما فهمتوا. دونك جو بونس كيتسمى هوموجين حتى كيزيد ديالك لو تيرم هوموجين، عاد كنعتبر بان اوميغا اكس كتساوي اوميغا اي كتساوي اوميغا زد. دونك ما بقيتش عاقل على لو تيرم اكزاكت، مي وي جو بونس هوموجين يعني لا فريكونس دوسيلاسيون، يعني الا شديتي هاد الاوسيلاتور ديكومبوزيتيه على 3 اوسيلاتور كيشبهوا له هذيك الساعه، وإلا كان هوموجين يعني ماشي هوموجين يا ربي كيتسمى ايزوتروب. هذا الترم علاش كنقلب ايزوتروب. ايزوتروب يعني اوميغا اكس كتساوي اوميغا اي كتساوي اوميغا زد. الا قال لك انيزوتروب يعني اوميغا اكس ما كتساويش اوميغا اي ما كتساويش اوميغا، يعني ما عندكش الحق تكتب هذه الكتابه هذه وما عندكش الحق تكتب هذه الكتابه هذه. اوكي اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد البارتي الاولى. دونك غادي نحاولوا هذا وقيلا غنديرونجيني هنايا. اوكي دونك كنحاول نمسح هادشي. دونك نتوما تعرفوا دونك هادشي عقلوا لي على البروبليماتيك، عقلوا لي على الانرجي. اوكي دابا مزيان. بقينا في الانرجي. دونك لا probabilité قلنا اول حاجه نعرف شنو هما لي فالور ديال ان اللي كي تيل كو او ان سوبيريور دو اش بار اوميغا. دونك كنحاول نبدا نحسب بوغ ان ايتيغال 0. شحال هي ان ايتيغال 0؟ هي اش بار اوميغا 0 بلس ان دومي. دابا بغيت نعرف غير لي فالور ديال الانرجي شنو هما الان تيل كو او ان سوبيريور دو اش بار اوميغا. دونك هادي اش بار اوميغا sur 2 هادي بيان سور مالها مقارنة مع 2 اش بار اوميغا انفيريور à 2 اش بار اوميغا. إلا شديتي او1 يجيك اش بار اوميغا في 3 دومي، حتى هادي بيان سور انفيريور à 2 اش بار اوميغا. وإلا شديتي او2 يعني ان إيكال 2، دونك هنا اللي كنبدل راه هو الان، دونك هنا اللي كنبدل راه هو الان ان إيكال 0 ان إيكال 1 ان إيكال 2 اللي هي دونك إلا درت 2 غادي نلقى 5 دومي. دونك نتوما حسبوها 5 دومي اش بار اوميغا. 5 دومي اش بار اوميغا كي دايره سوبيريور دو اش بار اوميغا. دونك ابارتيغ من ان ايت ايغال ا 2 لي زينيرجي مالهم سوبيريور دو اش بار اوميغا. دونك هادشي اللي بغيت انا. دونك كيلكو سوا ان سوبيريور مثلا لهاد الجوج هادي شنو كتحقق ليا او ان شنو كتكون سوبيريور ا 2 اش بار اوميغا. وانا شنو باغي نحسب؟ باغي نحسب لا probabilité telle que il y a la question la probabilité pour qu'il mesure de l'énergie de l'oscillateur effectué à l'instant t supérieur à 0 quelconque dans un résultat supérieur à 2 h bar oméga. Ok, كنعرفوا بأن la probabilité
Donc كنعرفوا بأن la somme des probabilités est égale à 1. يمكن لي نديكومبوزيها. دونك انا la somme des probabilités sur tout le n. دونك يمكن لي نديكومبوزيها لجوج ديال الحوايج. يمكن لي نقول بأن la probabilité inférieure telle que l'énergie est inférieure à 2h par oméga plus la probabilité telle que En supérieure à 2h par oméga. واش عندي الحق نكتبها هذه ولا ما عندي؟ هنا شوف جمعت الحالات كامله. واش هاد لا سوم نورمالمون هاد لا سوم راه هي هادي. يمكن لك دير اي انرجي هنا ما عندكش مشكل حيت راك كوفريتي لاكس كامل. مثلا نحطو هنايا لاكس ديال لي زينيرجي ياك. هنا سي بوزي عندك واحد او بريم. دونك قلت لك انا وهنايا عندك لاكس ديال لي بروبابيليتي. دونك الا درنا لا سوم ديال لا بروبابيليتي. شنو هي لا سوم ديال لي بروبابيليتي؟ هي لا بروبابيليتي دو تروفي مثلا او 0 زائد لا بروبابيليتي دو تروفي او 1 زائد لا بروبابيليتي وانت غادي حتى la probabilité de trouver En En plus 1 وانت غادي. دونك انا غادي نحاول نجمع غير اللي عندهم لينيرجي انفيريور ا 2h بار اوميغا وعندهم اللي عندهم لينيرجي سوبيريور ا 2h بار اوميغا. اوكي دونك هنا يمكن لي نكتبها هنايا. حطها هنايا. دونك هانتوما هي باش نزيد هنا. دونك هنا عندك مثلا. دونك نقول لكم علاش درت هاد القضيه هادي. دونك هنا شنو هما لي زينيرجي لا بروبابيليتي ديال لي زينيرجي انفيريور ا 2h بار اوميغا هما هادو اللي عندي هنايا و سوبيريور ا 2h بار اوميغا هما هادي. يعني شنو هي لا سوم ديال هادشي كامل تكون هي 1. هي هاد الان هادي بحال ما درت والو. دونك هادي انا نقول لكم علاش درتها. دونك نضرب على هادي عندنا شي بلاصه. دونك كيما فهمتوا هادي نتمنى انكم تفهمتوها. هنا راه كوفريت توت لي زينيرجي. اوكي فاش درتها جوج ديال لي كونديسيون راني كوفريت توت لي زينيرجي. انا شنو عندي باش عندي الغرض؟ عندي بهادي هادي باش عندي بها الغرض. دونك غادي نحاول نحطها نكتبها بوحدها. دونك شنو هي بي تيل كو l'énergie est supérieure à 2h par oméga. شحال كتساوي؟ كتساوي واحد ناقص. دونك هذا هو اش عندي الغرض عليها درت هاد القضيه هادي supérieur à 2h par oméga حيت صعيب تحسب لا probabilité telle que En 2h par oméga. يعني كما كتلاحظ هنا une fois كتفوت n est égal à 2 دونك الا شفتو الفوق هنا une fois كتفوت n est égal à 2 هاد لي زينيرجي اللي من فوق n est égal à 2 كاملين عندهم الانرجي ديالهم سوبيريور ا 2h بار اوميغا. يعني خصك تحسب لهم كاملين. يعني خصك تحسب او 2 تحسب لا بروبابيليتي دو تروفي او 2 دونك انا باش نزيد نبينها لكم. الا بغيت نحسب بالطريقه الكلاسيكيه يعني نحسب العادي تيل كو او ان سوبيريور ا 2h بار اوميغا. شنو هي هذه؟ هي لا بروبابيليتي ديال او 2 حيت قلنا من او 2 كتحقق ليا لا كونديسيون زائد لا بروبابيليتي ديال او 3 زائد لا بروبابيليتي ديال او 4 وانت غادي ما تساليش حتى لانفيني بيان سور حيت الانرجي ديال الاوسيلاتور راه ان كتمشي لانفيني. يعني تبقى غادي هكا حتى توصل للبي او ان. يعني شحال خصك تحسب هادي لا بروبابيليتي ديال هادي لا بروبابيليتي ديال هادي. يعني شي حاجه صعيبه شي شويه. دونك حنا شنو قررنا نديرو؟ كنعرفوا بان هاد لا غولاسيون لا بروبابيليتي لا سوم ديال لي بروبابيليتي كاملين شحال كتساوي واحد. لا بروبابيليتي كاملين يمكن لي نفرقهم نشد واحد لاكس واحد لينيرجي بيان سبيسيفيك. يمكن لي نقول بان هي لا بروبابيليتي مثلا تيل كو او ان سوبيريور ا واحد زائد لا بروبابيليتي تيل كو او ان سوبيريور ا جوج. مثلا هنا خصك دير واحد اش بار اوميغا واحد هنا اش بار اوميغا وهنا اش بار اوميغا. هذا عندك الحق تكتبها يعني ما عنديش الغرض انا بهاد البروبابيليتي هذه. يمكن لك تكتب هي لا بروبابيليتي ديال او ان انفيريور ا 20 اش بار اوميغا زائد لا بروبابيليتي ديال لينيرجي انفيريور ا 20 اش بار اوميغا. تعديرها صحيحه. اوكي مي انا باش عندي الغرض انا عندي ب 2 اش بار اوميغا يعني ما نديرش هاد الجوج هادو. دونك دابا حاولت نفهم لكم علاش كتبت بان لا سوم دو بروبابيليتي تيغال 1 وهي لا بروبابيليتي ديال لي زينيرجي انفيريور 2 اش بار اوميغا ولا بروبابيليتي ديال لي زينيرجي 2 اش سوبيريور 2 اش بار اوميغا. دونك هادشي اللي كاين ما كاينش حاجه واحده اخرى. اوكي يعني هاد الجوج راه فيهم لي بروبابيليتي كاملين. يعني بحال درست البروبابيليتي كاملين غير فهاد الجوج ديال الحوايج. اوكي دونك باين الفيديو غادي نوصلو فيه واحد 20 ساعه ما عاد. بون راه ديجا حطيت واحد اللعيبات ديال الاوسيلاتور هارمونيك ما فيها باس ترجعوا لهم شويه. قاولوا ليكزام هي واحد ناقص لا probabilité telle que En supérieur à 2h بار اوميغا.
انا هنا غلطت، انا خصني ندير هنا سوبيريور وهنا لي انفيريور، حيت انا هادي علاش كنقلب سوبيريور اش بار اوميغا. اوكي، شنو هما لي زينيرجي الان تيل كو بي دو او ان سوبيريور اش بار اوميغا؟ شحال عندي من ان، شحال عندي من كاف هادي، شحال عندي من او ان هنايا؟ عندي سوا ان تكون كتساوي واحد كما شفتو هنايا بي ديال او واحد، هنا بيان سور ندير القوسين، وهنايا بي ديال او ايت ايكال زيرو. ما عنديش شي كا واحد اخر، حيت لي ان كتبدا من الزيرو، ما تنساوش بان ان كيبدا من الزيرو وانت طالع حتى لانفيني. اوكي، دونك كما كتلاحظوا ليكسبرسيون الاولى اللي قلنا لا بروبابيليتي دو تروفي او ان سوبيريور دو اش بار اوميغا هي لا بروبابيليتي ديال او جوج زائد لا بروبابيليتي ديال او 3 زائد لا بروبابيليتي ديال او 4 زائد انت غادي عمرك ما تسالي، رديتها لواحد ليكسبرسيون اللي هي سامبل، اللي هي واحد ناقص بي ديال او 1 و بي ديال او 0. دونك دابا شنو خصني نحسب؟ خصني نحسب هاد بي ديال او 1 وهاد بي ديال او 0. اوكي، دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد التمارين هذا. غنحاولوا نطلعوا الفوق شويه. دونك خصني دابا نحسب كما قلت لكم بي ديال او 1. دونك غادي نحاول نحط القاعده ديال البروبابيليتي راكم كتعرفوها. دونك نعاود نكتبها هنايا، نكتب هنا البروبابيليتي تيل كو او ان سوبيريور ا 2 اش بار اوميغا، قلنا هي 1 اولا دونك انا لا ماشي هكا، قلنا لا probabilité، نحسب لا probabilité ديال او ان انفيريور ا 2 اش بار اوميغا. ديال اول حاجه نحسبها، قلنا هذه هي لا probabilité ديال او 0 زائد لا probabilité ديال او 1. هذه سهله. لا probabilité ديال اي 0 الا طبقت القاعده شنو هي لا probabilité؟ هي الاسقاط ديال بي 0 على بسي 0 الموديل او كاري مقسومه على l'instant initial بسي 0 بسي 0 زائد في 1 بسي 0 مقسومة على l'instant initial بسي 0 بسي 0. اوكي، دونك يمكن لك تجمعها هنايا، يمكن لك تقول هي في 0 بسي 0 او كاري زائد في 1 بسي 0 او كاري، هادشي كامل على بسي 0 بسي 0. دونك هذه هي لا probabilité telle que en inférieur à 2 h bar اوميغا. دونك هنايا دونك نتمنى انكم تعرفوا علاش درت هنا في 0، حيت هنا ان ايتيغال زيرو، هذه راها ان ايتيغال زيرو. شنو هي ليتا كوريسبوندونت ان ايتيغال زيرو؟ هي في 0، وهنايا ليتا كوريسبوندونت هي في 1. يعني دير الاسقاط على في 0 هنايا، ديال بسي 0 دير الاسقاط على في 0 تقسم على باش تكاردي لا نور، ودير هنا الاسقاط على في 1. وهادو بيان سور هما لي كوفيسيون سي 1 و سي 0. دونك الاسقاط دونك في 0 على بسي 0 هي نمشيو داكشي بخشيبات، هي سي ان في 0 على بسي 0. شنو هي في 0 في ان هنا يا ربي، حيت عوضت بسي 0 بلاصوم ديال سي ان، عوضت هاد بسي 0 بلاصوم ديال سي ان في ان. دونك هنا راه عندي واحد الان. وشنو هي في 0 في ان؟ هذه هي هذاك دلتا 0 ان. دونك تجيني هنايا هي لاصوم ديال سي ان سورتو لي ان دلتا 0 ان. فوقاش هذا كيكون غير منعدم الا كانت ان تيكال 0، يعني لي كوفيسيون الاخرين كاملين منعدمين. يعني الا مشيت بالخشيبات غندير نبدا بالسي 0، غتجيني سي 0 غاما 0 0 زائد سي 1 غاما 0 1 حيت عندي هنا الان هو اللي كيفاريي، زائد سي 2 غاما 0 2. دونك هادو شحال يكون كيساوي 0، علاش؟ حيت غاما 0 1 كيساوي 0، هذا غاما 0 2 كيساوي 0. دونك حتى باقي كلشي 0، يبقى لك غير هذا الكوفيسيون هذا، وغاما 0 0 هو 1. دونك هذيك هي سي 0. نفس القضيه بالنسبه في انا راني كنحاول نبسط، عارف راني دابا خصكم تكونوا ضابطين هاد التخربيق هذا، يعني انطوليرابل.
انك توصل. دابا واقيلا اغلبيه دونك مازال شويه ما عرفتش هاد اللوسيتر ملي كتقرا هو اول حاجه حيت تبدل السيستم. مي الا كنتو قريتو هادشي في الاول يعني في الشهر الاول الاخر خصك تكون ديجا ضابط هاد التخربيق هذا. دونك غادي نعوض عاوتاني في زيرو بالقيمه ديالها ونخلي هنايا في ان. في زيرو قلنا هي سي ان في ان. لا صوم يمكن لي ندخل هاد في ان ندخل لداخل مع تاع على قبل ان دونك يمكن لها تدخل دونك تجيني سي ان. هذا كومبلكس يعني نون كومبلكس يمكن لي يرجع مور الفي ان. هادي عاوتاني هي غاما ان دونك هذا الي نون نول بوغ ان est égal à 1 يعني تبقى لي هنايا سي ان. دونك انت لقيتي la probabilité de trouver E inférieur h بار اوميغا. قلنا هي سي ان او كاري حيت هنا مانتش عندك واحد الموديل ديال سي ان او كاري دونك انا ماشي كومبلكس على ندير سي ان او كاري. سي ان او كاري زائد سي زيرو او كاري. و بسي زيرو راها نورمي يمكن لك ديمونطري بانها نورمي مي 100% خصها تكون نورمي. راه ضروري خصها تكون نورمي. دونك هذه هي لا بروبابيليتي. دونك هنا علاش حيت بسي زيرو يمكن لكم تزيدوا هذه بسي زيرو ايت ايكال واحد. يمكن لكم ديمونطريو عليها بالعلاقه ديالها تجيكم الا درتي هاد البرودوي سكالير غتلقى هي لا سوم ديال سي ان او كاري. كنعرف بان لا سوم ديال سي ان او كاري يعني ديال تو لي كوفيسيون او كاري. علاش حيت شاك كوفيسيون الموديل ديالو كي ريبريزونت اون بروبابيليتي. يعني سي ان درتي لها موديل او كاري هي لا بروبابيليتي دو تروفي لينيرجي او ايت ايكال 1. سي 2 هي تاتاشيل درتي عليهم لاصم شحال خصك تلقى؟ خصك 100% تلقى 1 يعني ميمكنش تلقى جوج بروبابيليتي. دونك انت لقيتي اللعيبه بزاف. دونك غادي نحاول نكبر هاد الشيء ما عرفتش باش غنضرب كلشي هاكا. نتوما الدراري عندكم اللعيبه بلا من وي فيديو نتوما توقفوه عندكم الحق توقفوه. دونك وصلنا دابا لا بروبابيليتي supérieure à 2 h بار اوميغا شحال كتساوي؟ كتساوي 1 ناقص سي 1 سي 0 au carré ناقص سي 1 au carré. اوكي دونك هذه هي la probabilité de trouver l'énergie supérieure à 2 h bar oméga. دونك هذه تسطر عليها هاهي البوان الاولى. دونك هنايا نحاول نشوفو دابا اللعيبه الثانيه ما عرفتش واش باقي لي يبقى مشى شيت. نحاول ندير له كوبي كولي كونترول في باقي اوكي ها هو ندير لهاد اللعيبه هكا مشى كريا. ما كيتقاش دابا هذا اللي كيتقاس اوكي دابا عاد فهمت. دابا هذا ما كيت نحاول نديرو جديد مازال ما كنفهم هذا مزيان. ندير له اللعيبه نجيبو لهنا ندير له هكا سير. La deuxième, lorsque P est égal à 0, quels sont les coefficients C de n؟ يعني هنا قال لي إلا كانت P شنو كيقصد بها هنا هي la probabilité telle que l'énergie est supérieure à 2h bar oméga. شحال ديمونطرينا عليها؟ قلنا هي 1 ناقص C0 au carré ناقص C1 au carré. ومن هذا المنبر دونك نحاول ندير واحد ديتيكاس للناس اللي اغلبيه ديال لي زالجيريان اللي متبعين هاد الفيديوهات وكيفهموا الدارجه يعني راه كيدير واحد ليفور اللي هو كبير. دونك تحياتي لكم ولي كومون ولي ميساج سورتو في الباج. دونك لي ميساج صراحه كيعاونوا بزاف وكنحاول نسامبليفي يعني حتى اللونغاج الدارجه كنحاول نقربوا شويه ديال يعني ما تكونش هذيك اللونغاج ديال الزنقه كنحاول يكون شويه فورميل. ما كاين اللي ما كيفهمش يعني الناس اللي بعادين شويه على ورم كيلقاو شويه المشاكل ماشي مشكل. يمكن لك تتبع في نفس الوقت الا ما فهمتيش شي لعبه ولا شي قضيه خلينا في كومونتير شي واحد من الدراري يتكلم. اوكي دونك اللي قال لك هادشي كيساوي زيرو شنو تجيني سي زيرو او كاري زائد سي ان او كاري كتساوي واحد. يعني شنو هما لي كوفيسيون نون نول الا كان هذا غير
زدتي سي 0 سي 1 او كاري عطاتك واحد، يعني بحال هذه لا بروبابيليتي توتال، هذه راه هي لا بروبابيليتي توتال، حيت قلنا لا بروبابيليتي توتال شحال كتساوي؟ كتساوي حتى هي واحد. دونك شنو عندك لي كوفيسيون كاملين نول من غير سي 0 و سي 1. دونك هادشي اللي بغاو يقولوا هنا. ندوزو دابا لا بارتي الثانيه. دونك نحاولوا نديرو واحد المساحه. اوكي. La partie, on suppose à partir de maintenant que seuls C0 et C1 sont différents de 0. Écrire en fonction de l'hnaïa. Donc هنا تسطروا لي على جوج لعيبات، يعني C1 و C0 هما اللي ديفيرون de 0 حيت اعتبرنا هاد لا كونديسيون خدمنا بهاد لا كونديسيون هادي اللي لقينا الفوق. Écrire en fonction de C0 et C1 la condition de normalisation de psi 0 et la valeur moyenne de H. Calculer C0 attaché. Ok, donc نمشيو بشويه. دونك الا كان عندي لي ان كاملين نول سي زيرو، لان عندك لي كوفيسيون كاملين نول باقي من غير ان ايتيغال زيرو و ان ايتيغال واحد. دونك قلنا هادي هي ليكسبرسيون جينيرال ديال ان. الا كانت غير ان كتساوي زيرو كتساوي واحد، يعني تجيني هي سي زيرو بلس سي واحد في واحد. ها هي جوج النقاط. اوكي. حتى باقي بيان سور غيكون زيرو، يعني نورمالمون الا بغيت نكتب خصني نكتب زائد سي جوج في هنا راه سي زيرو، هنا راه في واحد، زائد سي جوج في جوج، زائد سي ثلاثة في ثلاثة. مي هداك الشيء كامل قلنا ديمونطرينا على هاد ليكزارسيس اللي قبل بانهم كاملين كيساوي زيرو، غير هاد الجوج اللي عندك هادو اللي نون نول. دونك بلا ما تحتاج تزيد هاد الزيروات اللي عندك. écrire la condition de normalisation. Donc la condition de normalisation, la norme l'espace de Hilbert elle est définie pas de la façon à dire. Donc la norme la norme خصها تميزو لي une distance. La norme الا مشيتي l'espace de R هو كيعطيك اسقاط العمودي ديال، يعني الا خدمت في R3 فاش كنخدم في l'espace ديال Hilbert اولا البرودوي سكالير. دونك باش نهضروا على البرودوي سكالير فاش كتمشي للمات، البرودوي سكالير كيخدع لواحد الخمسه ولا سته ديال القواعد. دونك الا مشيتي غير للمات كتبتي برودوي سكالير ديفينيسيون ديال لي برودوي سكالير غتلقاه شنو خصو يخدع لهذاك لو برودوي، يعني شاك اسباس فيكتوريال كنديفينيو فيه ان برودوي سكالير. اوكي. دونك غير باش تكون عندكم فكره علاش البرودوي سكالير في اسباس ديال إلبير اي ديفيني باغ ان انتيغرال. اوكي. دونك هذه هي الا مشيت رجعتي للمات، حيت الشيء راه كامل كاين في المات. لا فيزيك كوانتيك بزوينه كتعتمد غير على الجبر اللينيير، يعني الا فهمتي غير الجبر اللينيير يمكن لك تمشي بعيد فيها. من المشكل اللي كاين في لا فيزيك كوانتيك هي الفهامه، يعني لو كونسيبت، يعني ممكن كنلقاو دي لوا اللي هما بيزار. يعني مثلا كتلقى لا بارتيكول مره كتبان لك لي زيكواسيون كيعطيوك شي حاجه كتشبه الكوربيسكول، لي زيكواسيون عطيني مره واحده اخر بحال ليكواسيون ديال شورني كتعطيك بان هادشي اللي كدرسو راه كيشبه الموجه. حنا لقينا هذيك التخريجات ديال دواليتي اون كوربيسكول هي راه ما كاينش حاجه سميتها دواليتي اون كوربيسكول، ماشي ما كايناش، ما يمكنليش نقول. دونك هذه هما الاخطاء اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال الاساتذه وديال الدراري اللي كيشرحوا في يوتيوب، هو بان كيقول لك لا بارتيكول سي اون اوند اون بارتيكول او ميم طون. دونك هنا لا لوجيك هنايا ما كيتقبلش، يعني ما يمكنلكش تقول لي انا بلا لوجيك راه شي حاجه راها اوند بارتيكول في نفس الوقت. شنو يمكنني نقول في هذه الحاله هذه؟ يمكن لي نقول حاجه وحده، بان او الحاجه اللي قريبه كاع للحقيقه هي بانني نقول بان هذاك الشيء اللي كندرسو اولا لي زوبجي كوانتيك نو سون ني بارتيكول ني اوند. غير لا فيزيون ديالنا حنايا ملي كنشوفوها من برا بحال ديك القضيه ديال اللي كيبغيو يشرحوا بها لا دياليتي، كيدير لك واحد السيلاندر كيقول لك الا شفتو من الفوق كيبان ليا بحال ديسك، الا شفتو من الجناب كيبان ليا بحال كاري ولا ريكتونغل. اوكي. مي واش في الحقيقه واش هو كاري ولا ريكتونغل؟ راه ما كاري راه ما ريكتونغل، راه سيلندر. دونك هكا بغيتكم تفهموا لي زوبجي كوانتيك. دايوغ كاين واحد المحاضره زوينه ديال اسيان كلين. دونك هادو الناس مره فاش بغيت تفرج في مزيكا ولا شي اغنيه طلق اسيان كلين، عنده واحد المحاضره سميتها كيس كان اوبجي. دونك هنايا محاضره شويه فلسفيه وزوينه، يعني كيشرح هاد القضيه ديال لا نوسيون ديال لوند بارتيكول كيفاش يعني ليستوار ديالها من ا تا زد. دايوغ هاد اسيان كلين لقيتو كتبه ديالهم ما تشطروش عليهم حيت فريمون كيعاون بزاف، يعني كيسهل لا فيزيك العموم. دونك الا طبقت اللعيبه شنو كتقول لي القاعده؟ الا درتي
درتي البرا خصك ترد الكوفيسيون، كتردو كومبلكس كونجيغي، والبرا كيولي كات، يعني سي ان تولي هنايا كونجيغي وهنا البرا يولي كات فوا بسي زيرو اللي هي سي زيرو سي زيرو سي ان سي ان. دونك الا درتي اللعيبه في الجعيبه، دونك الا ضربتي شي في شي تجيك سي زيرو موديل او كاري، حيت سي زيرو في هادي في زيرو في زيرو بلس سي ان او كاري في ان في ان. دونك انت باقي كامل عرفتو علاش ما كتبتوش، حيت كيتانيولا، حيت عندك هاد لي زيتا هادو راهم كونستيتيو اون باز. عقلوا لي زيتا ديال في ان اللي في ان مالهم راهم باز، وإلا كانوا باز فانهم كيحققوا هاد اللعيبه هادي في ان في بي شحال كتساوي دلتا ان بي. يعني الا كانت ان تيغال بي تكون كتساوي واحد، الا كانت ان ديفيرون دو بي تكون كتساوي زيرو. دونك في زيرو في زيرو تكون كتساوي واحد، و دونك شنو تجيني سي زيرو او كاري زائد سي واحد او كاري كتساوي واحد. وهذه هي لا كونديسيون اللي ديجا لقيناها في الاول. الحاجه الثانيه قال لي دونك هنايا ضربنا عليها، نتوما توقفوا الفيديو الدراري، وقف الفيديو وتحلل مع راسك وتبنن. ندوزو دابا لا فالور موين، قال لي حسب لي لا فالور موين دو اش. دونك فاش كنقولوا لا فالور موين خصني نقول اين ايطا غادي نخدم لا فالور موين. دونك هنايا على ليطا سي زيرو اش سي زيرو. اوكي اش يمكن لي نديكومبوزيه الاش زيرو و اش ان. دونك هنايا يمكن لي نكتب اش، دونك هنا يمكن لي ندير هاد اللعيبه هادي، غنقولكم علاش. اش سي زيرو، دونك اش زيرو و اش ان. هنا ديجا شنو قال ليا calculer la valeur moyenne de h. اوكي دونك هنايا نورمالمون خصني نمشي غير بشويه، دونك باش ما نوقعوش في المشكل. هنا دايره نورمالمون راه هي او زيرو زائد او ان سي زيرو، حيت علاش؟ حيت لاميلتونيان ناخدو هاد اش على بسي زيرو شحال كيتساوي. دونك الا طبقتي غير هادي بوحدها، اش على بسي زيرو شنو هي؟ هي اش سي زيرو في زيرو زائد اش سي ان في ان. بويسك هذا يمكن له دوز لهنا، هذا راه اوبيراتور، ما تنساوش هذا راه عمي اوبيراتور. دونك سي زيرو ها هي. الا طبقتي اش على في زيرو شنو قلنا؟ اش على في زيرو هي او زيرو، و سي ان و اش على في ان هي او ان. هنا ما تنساوش تكتبوا في زيرو وهنايا في ان، ياك ما نسيتوليش هاد اللعيبه هادي. في ان هي او ان في ان. هادي علاش طالعه ديال ليكويشن شرودنجر ستاسيونير. دونك هادشي اللي غنحاول نكتبها هنايا. دونك غتعوضوا هادي على هادي هي هادشي كامل، وتضربها في سي زيرو. يعني دير هنايا سي زيرو، نعاود نكتبها اش سي زيرو هي سي ايطوال زيرو في زيرو زائد سي ايطوال واحد في واحد في سي زيرو زيرو في زيرو زائد سي واحد واحد في واحد. دابا نضرب عاوتاني شي بشي، تجيك هنا واحد سي زيرو الموديل او كاري ديال سي زيرو فوا او زيرو زائد الموديل او كاري ديال سي واحد. تا باقي راكم عرفتو علاش حيدتو. دونك هادي هي لا فالور موين ديال اش سور ليطا بسي زيرو. هنايا او ان و او زيرو ديجا كتعرفو شنو هي او ان شنو هي او زيرو. هي اللي عوضتي ان بزيرو، دونك تجيك هي اش بار اوميغا سور دو سي زيرو او كاري. وشنو هي سي او ان؟ هي ان بلس ان دومي، دونك هي تروا دومي اش بار اوميغا سي ان او كاري. دونك يمكن لك تزيد تبسط هنايا غير واحد شويه، تعمل اش بار اوميغا سور دو، غتبقى لك هنا سي زيرو او كاري زائد
3 C1 au carré. دونك هذه هي لا فالور موين ديال اش. دونك ها انت لقيتي لا فالور موين ديال اش. دونك هادشي اللي كاين. نحاول نوقفو هنايا، وقيلا راه طولنا بزاف. دونك غنحاول نكمل غير هاد اللعيبه هادي، هاد ليكزارسيس، ونوقف الفيديو ونكملو في الفيديو الجاي باش ما نزيدش نطول. دونك هنا كما تلاحظوا غير حيت انا كنفسر بشويه داكشي عليه كنطول في الوقت. اما انت راه الا كنتي طالق يديك راه تزرب عليه ميم با 3 مينوت. اوكي، يعني تكون عارف غير الكونسيبت ديال لوسيلاتور هارمونيك. هنا راه ما خرجناش على الكور. انا قالك فرض عليا، قال لي بان لا فالور موين ديال اش بار اوميغا ديال لا ميترين كتساوي اش بار اوميغا. وحنا شنو ديمونطرينا؟ قلنا هي اش بار اوميغا سور 2 سي 0 au carré زائد 3 C1 au carré. اوكي، دونك يمكن لك تختزل هنا، تعطيك واحد ليكواسيون ديال سي 0 au carré زائد 3 C1 au carré est égal à 2. دونك عندك اون ايكواسيون الاولى اللي هي سي 0 au carré زائد C1 au carré est égal à 1، وعندك هاد ليكواسيون الثانيه. دونك من لهنا يمكن لك تخرج بان C1، دونك هنا نكتبها نيشان، C1 هي 1 sur racine 2. C0 حتى هي غادي تكون 1، خصها تكون 1 sur racine 2. غير من هنا راه خصني لا، هنا ما يمكنليش نديمونطري عليه، ما يمكنليش نقول 1 sur. عندك كاين بزاف الاحتمالات اللي تعطيني واحد، تلعب بهاد C0 و C1 باش يعطيك واحد، مي زدت لا كونديسيون الثانيه باش نفيكسي C0 و C1. دونك انت لقيتي C1 و C0. بيان سور هنا لو موديل، يعني الا بغيت نحيد هنا الموديل، هنا خصني نزيد واحد ليكسبونسيل ديال اي ثيتا، يعني خصني نزيد لا فاز. كنعرفوا لو موديل ديال زد شنو هو. زد نومبر كومبلكس، هو الموديل ديالو اكسبونونسيال اي ثيتا. يعني الا بغيتي انت الموديل ديال زد هو زد اكسبونونسيال حتى هو موان اي ثيتا ولا اي في ولا كيما بغيتي تسميه. يعني الا بغيتي دوز من الموديل النومبر كومبلكس خصك تزيد هنا واحد لا فاز اللي هو اكسبونونسيال اي ثيتا. دونك هادشي اللي كاين الدراري. نتلاقاو فيديو جاي، وما تنساوش تخليو شي كومونتير. تشاو تشاو.